ايه يا دكتور البكتيريا الصديقه وايه البكتيريا علاقتها الصديقة. بالجهاز المناعي زي ما احنا شايفين ربنا دلوقتي؟ عامل بكتيريا ضاره احنا عارفينها. البكتيريا الضاره اللي هي بتخلينا عندنا اوبئه والكلام ده حوالي 100 نوع. بص بقى شوف الصوره الجميله دي، عندنا 400 نوع من البكتيريا الصديقه. اما بتدخل دي داخله دلوقتي داخله البكتيريا الصديقه دلوقتي داخل الفم وماشيه في المريء ورايحه دلوقتي على المعده وهتدخل بعد شويه على المصارين. دلوقتي البكتيريا الصديقه هي بتتكاثر كل تقريبا 20 دقيقه وتتكاثر تعمل 2 و2 يعمل 4 8 يعني ممكن بعد على اخر الليل تلاقي مثلا على ايه مئات الالوف. البكتيريا الصديقه ميزتها ايه؟ اما بتدخل الجهاز الهضمي، والجهاز الهضمي خلي بالنا الامعاء بتاعتنا والقناه الهضميه من الفم لحد الشرج 9 متر، مساحه كبيره جدا بتسمح بالتفاعل مع الميكروبات والتفاعل مع المواد الغريبه. شايفه دلوقتي دخلت، شايفه الحاجه الحمراء دي؟ الحمراء دي بكتيريا ضاره. الزرقاء دي بكتيريا مفيده. كل ما يكتر عندي البكتيريا المفيده اللي هي الزرقاء مش هيبقى في مكان اصلا للبكتيريا الضاره. لو البكتيريا الضاره الحمراء دي كترت في جسدي هيجيني امراض واوبئه وتيفود واسهال وجفاف وممكن وفاه. يبقى شفت الجبل الكبير ده، الجبل الكبير الناحيه الثانيه الاحمر ده ضار، ده مفيد. كل ما كترت البكتيريا المفيده ممكن تصل في الشخص العادي بحوالي 1.5 كيلو